لكم حكايتو. Une fois كيما العادة راح يدير sport. Et soudain, retour d'âge. كي فطن ما حس بوالو. Après على حساب واش حكالي كي عرف بلي ولا صغير راح يجري للانترنت باش يشوف واش صرالو. 広がる闇の中交わし合った革命の日々に愛したゆえに芽生えた悪の花。これから先訪れるであろう全てを誰にも邪魔させ。 السلام عليكم، بديت معكم في هذا الفيديو راح نهضروا على les coupes. على حساب ويكيبيديا الجزائر تحتل المرتبة الثانية عالميا من حيث les couples. عشابها بايرين. على حسب الاحصاءات 87% من les couples algériens راهم فرحانين، راهم في ال sérieux. Non non, c'est non, c'est faux. Déjà en gros الطفلة كي تخرج مع واحد juste باش تفريمي الزوخ. انا راجلي grande taille, en plus de ça 3 ans de musculation، كي يمشي يمشي ويعرض، عيني عين زرقاء وعين خضراء، خمسة في عينين حسادين. وبابا ما قلتلكش عنده usine تاع نوتيلا، c'est pour ça عنده Evoque حمرا شفتيه، وشعره صفر lisse وماشي مزيت، بصح ما عندوش شعر. Bref المهم غير انتي اللي تقعدي بايره شح. Mais tu t'arrêtes, tu fais les grands problèmes اللي يصراو ما بين ال couple هي غيره و surtout تاع la meuf. Par exemple تكون مع مدامتك وتجوز عليك زلة ما تشوفش فيها، mais ماشي نشوف سي راك تشوف فيها، ما تهضرش معايا. هنا ça me dégoûte parce que كتهضر معاها une autre fois تريبوندي لك يوم انت ما تفهمنيش j'ai mes règles. Tu fermes ta Charmante gueule. Un regard d'un psychopathe. Perso الحاجة اللي يكرهها في الشيرات هي البكا. Non mais sérieux واش بيكم مع البكا؟ هذاك الطفل non، هذيك الخطرة كي non en fait والو هكذا برك. Oui صرات لي فيروز t'es pas normale, t'es qu'une merde à la salade écrasée. Voilà كملنا مع الشيرات ودوك نروحو للمسقي. ما مشى شرا عندنا ماشي ساهلين، الا حبوا يوليو célibataires pas de problème قليتيه. كي والو غمانه. الو الو bébé. تاع bébé تاعي Ça va? Ouais ça va, ouais. واش راكي ديري؟ ما والو راني نتفرج في التلفزيون مالو. تفرجي ما زلتي تدركي في هذوك les acteurs يا خي. قولك واحد الحاجة، نسيني ما تزيديش تهضري معايا، c'est fini entre nous. Et on fait tourner les serviettes. بير قدر مما. الو bébé. تاع bébé تاعي. اوف ريحه الكرعيشه، ما تزيديش تهضري معايا، ما تزيديش تهضري معايا خلاص نسيت. بير الو mon ex. En général les mecs sérieux ما يحبوش يكونوا en couple. Déjà كي تكون en couple تكون sous surveillance، حيت كامل صار caméra cachée. Donc oubliez les amis avec eux, oubliez دير واش تحبي surtout le porte-monnaie. وال problème اللي يكرهو اكثر هو النش. الو oui bébé. Non mais sérieux عادل انت وانيس والتشالي معايا عزيز والوناس وبين les parents forcément كي يكون واحد ناوي الحلال راه يحكي كلش الوالدين. ما باليش نتوما mais انا يما تخسي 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 تخسي. شابه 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 moi. Tu es blonde aux yeux bleus. Mon papa veut du bif, maman veut des petits enfants. واش عجبك فيها؟ حبك وقتاش نروح نخدمو؟ Tous les terrasser, je vais tous les terrasser. On sunshine, on lance tranquille, je les attaque et les raser. شابه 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 moi. واش عجبك فيها؟ حبك وقتاش. C'est la fin تاع الفيديو، اللي عجبك partagez, un pouce bleu oui. الى راك ولا راكي en couple الله يقوي المحبة بيناتكم. Et si t'es célib الله يجيب لكم كاع à part moi. ولا انت ما عندكش زهر مع شيرات en fait ما عندي ما حد لك. لول. نشكر وليد درباغي وفؤاد بن على la participation. كليكيو عليهم الا راكم حابين تشوفوا les chaînes تاعهم. À part la semaine prochaine ان شاء الله. Je fais des gros bisous à ma mère. Merci pour les j'aime, les partages, les encouragements. Ça me fait plaisir. قولي لي في les commentaires واش رايكم في هذه la vidéo، واش لازم نزيد واش لازم ننقص، parce que قعدوا les vidéos. C'est pour vous. انا نقول لكم من هنا 15 يوم pour un nouveau podcast ولا les bêtisiers. Ciao.